مديرة المنتجع السياحي بالمريجة. إذن هذا مشروع مهم في إقليم جرسيف، دشنو السيد العامل بمناسبة عيد الاستقلال. إذن هضري لنا شوية على هذا المشروع وعلى الأهداف ديالو اللي باغيين توصلوا لها إن شاء الله. هو هذا المشروع هو مرحبا بكم عندنا، وحنا مشروع سياحي اللي هو أول من نوعه في إقليم جرسيف، وهو كيضم منتجع سياحي كيضم مجموعة المرافق، منهم les chambres. عندنا 12 chambres هنايا على حسب المبيت، يعني style l'auberge، وعندنا ال camping على حسب les camping-cars، على حسب الناس اللي التخيام. عندنا piscine، عندنا salle polyvalente، salle conférence، salle اللي في واحد اللي selon l'événement اللي بغيتي غادي تضمو. كنحاولوا اننا نديرو extension لمجموعة من المشاريع الاخرى اللي هي مثلا club ديال tir، وبزاف د المشاريع اللي جاية وغادي تكون مفاجاة للناس ان شاء الله. ان شاء الله. اذا شنو هو الفئات اللي كتستهدفوها مثلا؟ اولا في الايام الاولى اللي كنا كنبريباريو ال projet كنا كنستهدفوا premier lieu les touristes، لان هي اصلا ديال السياح داخليين ولا خارجيين؟ السياح الخارجيين. اجانب. plus précisément كنا كنخدموا على les rallyes، على الناس اللي كيدوزوا les voyages organisés، اللي كيدوزوا des rallyes، des raids، وعندنا des conventions مع ناس اللي كن بحكم التعامل معنا ديالهم في ال camping الاخر اللي كنا مستحضرين اللي شادين، ان كانوا كيجيو des conventions معاهم، كيجيونا chaque fois كيجيو عندهم تيدوزو نهار يومين ديالهم وكيمشيو يديروا ال départ من هنايا بسبب les raids ديالهم. هادو هما بصراحة كانوا هادو هما les clients اللي في الاول كانت الفكرة ديال ال projet تحطات على ودو، يعني باش يكون هادي الطريق ديالهم، يعني هذا باش يكون ال point départ ديالهم ولا ال point d'arrivée ديالهم قبل ما يخرجوا من المغرب. après ملي بدينا كنخدموا ال projet اكتشفنا ان حتى الناس، يعني الناس ديال الداخل محتاجين واحد projet بحال هكا. تبدلوا لينا بزاف ديال الافكار على ودهم، حاولنا نبدلوا بزاف ديال الحوايج، لان الناس هنايا في المنطقة ديال الاقليم ديال جرسيف محتاجين البلايص فين يخرجوا، فين يشوفوا، محتاجين الهدوء، محتاجين اننا نورينطاو الناس اللي باغيين، صحاب باغيين الالهام، باغيين يجلسوا على خاطرهم ويشوفوا الجبال، يشوفوا الشجر، يشوفوا. حنا ال projet دايرينو في القطار شادينو على حساب عندنا هنايا في المنطقة الفلاحية ديالنا، يعني الواحد ما كيبقاش مزيان انه لا خاصو يبقى غير في ال projet، عنده possibilité انه يخرج، عنده مع القطارات ديال الزيتون فين يتسارى، فين يخرج، فين يبدل. وبالنسبة للتسويق راكي عارفه انه دابا ولات وسائل الاتصال ولات مهمة في التسويق ديال المنتوج، واش درتو شي موقع الكتروني ولا؟ هو الموقع الالكتروني راه في طور الانجاز. كنا ناويين اننا نبداو مع الافتتاح، ولكن بحكم ان تدشن المشروع بعد المناسبة ديال عيد الاستقلال، ال projet، ال site ولا les panneaux publicitaires ولا brochures ديالنا، ال package كامل ديال publicité راه كيوجد، وان شاء الله غادي ان شاء الله. اذا دابا تعطات انطلاقة رسمية والزبناء يعني من يمكن لهم يجيو من اليوم. هي تعطات الانطلاقة الرسمية. شنو هما الخدمات اللي هما الخدمات اللي كاينين؟ اللي كاينين حاليا؟ حاليا الخدمات اللي كاينين هما les chambres. Les chambres واجدين، كاين ال camping خدام، ال restauration، au niveau ديال restauration يعني ça dépend على حساب les réservations، على حساب les chambres plus ou moins، يعني غادي نبداو ال café وال restaurant au fur et à mesure مع الخدمة اللي غادي تكون، يعني الا كانت شي حاجة خاص بال réservation. بال réservation، هادشي اللي كاين. اذن شنو الا عندك شي اضافه ولا شي دعوه؟ الإضافة اللي غادي نقد نضيف هي انني نشكر الناس اللي كانوا معنا، لان هذا المشروع باش وصل لهنايا ما وصلش بالساهل. نشكر سيد العامل، لان بلا بيه ما كانش كان هذا ال projet ممكن غادي يكون باقي ورقة، باقي ماكات كما جبناها في المرة الاولى، ولكن هو كان شجعنا في واحد الوقيته اللي كان الكل كيقول لنا زعما باش تختار المريجه كموقع، تختار هاد البلاصة، باش تختار كرسيف انك تانفيستي فيه بحال هكا، وبالاحرى وتختار يعني دوز كرسيف وتمشي للمريجه ودير projet بحال هذا، donc كتغامر. حنا لقينا اننا هو يمكن حنا عائلة عزيزه علينا المغامرة. مزيان. ما كاينش شي مشروع مربح من غير المغامره. كيعجبنا نغامروا، يعجبنا نكونوا نوقفوا على حاجتنا، يعني و surtout فاش كنلقاو ان كاين مجموعة من الناس غادي يشجعونا ويكونوا معنا. يمكن كنقولوا غادي كافينا دوك الناس اللي كيشجعونا انهم يكونوا des clients ديالنا، ولكن بنادم طماع، تيبغي بزاف د الناس اللي يكونوا معاه. كنشكرو كما قلت سي العامل انه وقف معنا، عاوننا في الايام كاملة اللي كنا فيها، عاوننا حتى في الوقيته اللي كانت واحد la période كنا حبسنا، كانت الظروف خارجه عن ارادتنا، كان معنا. à un certain moment كيكون الواحد كيقد انه hésiter ويرجع للور، ولكن حاولنا اننا ما نستسلموش. كنشكر الناس اللي كانوا معنا، يعني جرسيف كاين بزاف ديال الناس اللي اصدقائنا النقابة المقالبه اللي وقفوا معنا، اللي كيعاونوك واخا يا ربي الكلمة طيبة ولا يقول لك داكشي زوين. كنشكر كاع عائلتنا وكوميلو لان تكرفصوا معنا بزاف. وانا شخصيا كنبغي نشكر الوالد ديالي، لان بلا به يمكن ما كانش الفكره، ولا يمكن كانت الفكرة وما كنتش نزعم نرجع انا لكرسيف. انا personnellement ما كنتش نزعم نرجع لكرسيف لولا ان قنعنا ان هذا ال projet كيحتاج ان الواحد يجازف فيه ويسمح في بزاف ديال الحوايج، يسمح plus ou moins، يسمح في، ما نقولش في حياته، ولكن يسمح في واحد le rythme اللي كان غادي به ويجي يبدلو. تنتمناو ان نكونوا عطينا المدينه. حنا من وجهه نظرنا ان هذا الشيء رائع جدا، ويعني من حق اقليم كرسيف يفتخر بهذا المنتجع السياحي، وحتى كما كيقولوا انه الناس المشرفين عليه ناس طيبين، الناس بشوشين، ان هذا كيشجع السياحة الداخلية اولا. نتمنى لكم التوفيق ان شاء الله مع السياح الاجانب ان شاء الله، وتكون مع السياح الاجانب ومع الناس ديالنا في كرسيف. اكتشفت ان في كرسيف بزاف ديال الناس محتاجين بحال هكا، وبزاف ديال الناس كيبغيو مشاريع بحال هادي، يعني اكتشفت ان كاين. شكرا لكم وبالتوفيق ان شاء الله. الله يبارك فيك، ربي يخليك. شكرا، وشكرا لكم نتوما ديما معنا وكتساندونا وتكونوا ديما معنا ان شاء الله. ملي غيوجد le site غادي نديكلارا عندكم وغادي يكون نتوما. شكرا بزاف. شكرا.